maintenant مع l'exercice numéro 2. L'exercice numéro 2 واش قالنا غادي نمشيو نشوفو في les propriétés des oses. قالنا quelles sont les significations de la lettre D et du signe moins pour le D- fructose. pour le D- fructose. هنا واش راه يسقسيني؟ شوفوا معايا هنا راه يسقسيني قال لي quelles sont les significations يعني المعاني راني ناسيه الاس de la lettre D تاع الحرف D و لو سين العلامه نتاع لو موان pour le D- fructose. هذه درك واش عندنا زوج، عندنا هذاك D وعندنا هذاك الموان. هذاك D والال كنا شفناهم من قبل، D والال قلنا باللي نشوفوا بها التسميه لهذاك شتو كي كنا نديرو نتاع نقلبوها دي نقي غادي نقلبوها غادي نشوفوا البوزيسيون تاع الاو اش ونشوفوا ا غوش ا دروات ونسميو لا سيري دي ولا سيري نسميو لا سيري دي ونسميو لا سيري ال. قلنا دي والال هما تسميات لي الاوز تاعنا نسبيه وللنسب، وجميع السكريات تاعنا تكون مسبوقه بالدي ولا بالال. علاش؟ كمرجع باش نعرفوا حنايا هاد باش نعرفوا كيما نقولوا لاي سيري تنتمي لاي سلسله تنتمي. درك لهاد كيما لي زالدوز غادي يبدلنا من الجليسرالديهيد، والسيتوز غادي يبدلنا من السيتو تيتروز. الحرف نتاعنا دي ولا الال مرجع واشاره فقط لتكوين الكربون ان-. يعني نشوف بالك راني دايره واحد ليكزومبل هنا زعما كيما هنايا في اللي موراه في ليكزو 3. شوفوا هنايا عندي هذا هنا هذا هو سي نيميرو ان، هذا اللي يجي قبله هنا هو ان موانزا. يعني نمشيو نشوفوا الاو اش نتاع السي رقم ان موانزا كيما هنا راكم تشوفوا عندي دي. علاش؟ لاخاطش الاو اش راه عندي منها. هو قال لنا واش يعني لي هذا هو واش يعني لي باللي النسبه ولا المرجع. دوك من بعد نقراو اون فرونسي كيفاش نكتبوا. ايوا وتجينا هنايا هذيك الاشاره نتاع الموان. درك هذاك دي موان فركتوز. الفركتوز هو السكر تاع الفواكه. ديجا فروي جاتنا من فركتوز، من هذا السكر اللي سميته فركتوز منه نطلقوا سمونا الفاكهه فروي. درك هذيك الاشاره موان نستناو ندير لكم بالستيلو باش ما تخربقوش. درك هاد الاشاره تاع الموان تاعنا في هاد الفركتوز دي موان فركتوز تدل على ليفوجير. هذه هنايا راني ما مكملت لكمش الكور لاخاطش طلبتو مني ندير لكم لا سيري، نحس نعاونكم عندكم ضيق الوقت بصح دوك نوريها لكم هنا. عندنا ليفوجير يمشي لنا اغوش يمشي لنا لليسار، يعني السين تاعه موان. بصح الا قالنا ديكستروجير يعني السين تاعه بلوس، يعني وين يمشي لي ادغوات. هذه في الاوبتيك في الكومبورتمون فيزيك نتاع هاد الخرج بروبريتي فيزيك. يعني هاد الشيء واش يعني لي كيجبرنا باللي دي موان فركتوز عنده ان موان. واش غادي نقولوا بلي كي يخترقه لنا الضوء كي يفوت خلاله غادي يخضع لدوران في الجهه نتاع كي دايره يدور لليسار. كيما فين نجبروهم كيما دي بلس تاع الجلوكوز والدي موان نجبروه في الفركتوز. هاد الجلوكوز فين نجبروه في نسغ الاشجار لا سيف دي زاربر ونجبروه في الدم في لو سون. والدي موان تاع الفركتوز نجبروه في الفروي منايا قلنا اللي جات السميه تاعهم ونجبروه في لو ميل. هذا participe au mouvement des spermatozoïdes. هذا دي موان فركتوز هو اللي يساعد في الحركه نتاع لي سبرماتوزويد. نشوف لكم هنايا واش نحلاتها ولا لا صح. دونك ها هو هنايا تجبروا في البروبريتي فيزيك تاع لي زوس. هنايا فين غادي نخدموا بهاد لا لوا دو بيوت. هاد لا لوا دو بيوت واش تسمح لي بحساب الالفا تاعي ولا الالفا اونتر ماشي بارونتيز اونتر غويمي. هذا واش هو اونغل دو روتاسيون روتاتوار وهذا لو بوفوار روتاتوار سبيسيفيك. دونك حنايا كيفاش هاد لوي غادي تشوف هاد الكيسمو كيفاش هاد كيش نقولوا الضوء تاعنا
هذاك كيفاش غادي ترافيرسي لنا المحلول تاعنا سوبستانس. واش راه عندنا هنايا؟ عندنا لا سورس لومينوز، غادي منا يخرج لي الضوء، منا راه عندي لا سورس تاعي. مش عارفه واش ندير لكم غايه مشى حي الله يهديك. عندنا لا سورس لومينوز غادي يجيني الضوء منا. شوفوا غادي هنايا عندنا بولاريزاسيون دو لا لوميير، وعندنا لا سوبستانس تاعنا هنا. دونك حنايا البولاريزاسيون تاع لا لوميير تاعنا كيش راح تكون؟ هاكا بولاريزاسيون تاع لا لوميير تاعنا كيش راح تكون؟ غادي تكون على حساب يا ديكستروجير يا ليفوجير، يا بوزيتيف يا نيجاتيف. وهنايا الروتاسيون دو بلان، هاد الروتاسيون هذا هو البلان اللي غادي يدور لي فيه دو بولاريزاسيون. هادي تاع لا لوميير هي الفا هادي، هادي تاع الروتاتوار هي الفا اونتر هاد الغيومي. وهذه هنايا لا لونغور تاع ولا كيما نقولوا الطول تاع هذا اللي حنا دايرين فيه المحلول نتاعنا وتاع السبستانس. وهنايا الكونسونطراسيون تاع السبستانس تاعنا. ونشوفوا هنايا واش يكون ديكستروجير ولا ليفوجير. قلنا في الفركتوز غادي يجينا نورمالمون موان، وفي الجلوكوز يجينا بلس. صح هذه كملنا معاها صح. هنا قالنا l'appellation DOL ne fait pas référence au fait que l'ose soit dextrogir ou la lévogir, mais l'appartenance à une série définie par convention en fonction de la position des OH au niveau de l'avant-premier carbone de la chaîne. هنا واش قالنا باللي ما تخلطوش بين لابيلاسيون دي و ال وبين ديكستروجير وبين ليفوجير. ديكستروجير غادي تجيني الرمز تاعها موجب، وليفوجير الرمز تاعها سالب. والدي والال هما البوزيسيون تاع الاو اش ما قبل الكربون الاخير، يعني الاو اش اللي تكون عندي ادغوات و اغوش اللي شفناهم المره اللي فاتت. هنايا il faut pas confondre du tout، ما خاصش تخلطوا بيناتهم. داكشي اللي خلطتوا بيناتهم ساسبو يمشي لكم هذاك ليكزو. دوك انا مانيش نبغي نطول لكم بزاف في الفيديو باش تتفرجوا ديو هذيك المعلومه. دوك شغل هذا راني غادي نقسمه لكم على 3 بيسك ديجا هو راه داير لكم بزاف تاع لي كيسيون كل واحد وحده. درك هذه هنايا غادي نمشيو نديرها لكم معاها معليش صح. هنا واش قالنا اون سوليوشن اكوز تاع دي غليسيرالديهيد عندنا فيها 100 غرام بار لتر اللي هي كونسونطراسيون، و ان بوفوار روتاتوار دو 27 degrés à 20 degrés Celsius. La longueur du tube de polarimètre هي 20 سنتيمتر. quel est le pouvoir rotatoire spécifique de D glycéraldéhyde؟ حنايا غير درك قلت لكم في القانون تاعنا لو بوفوار روتاتوار هو هاد الالفا لي اونتر غيومي. دوك حنا القانون تاعنا واش يقول؟ دو بيوت يقول الفا تساوي الفا بين عارضتين في سي في ال. درك هنايا كنت ندايره الوحده نتاعها سي الوحده تاعها غرام بار مليلتر، الالفا الوحده نتاعها كيسمه الدرجه، والال الوحده تاعها الديسيمتر. وهذه الفا بين عارضتين درجه في المليلتر على الجرام في الديسيمتر. هنا راكم تشوفوني نبدلها هنا هكا مشخدمه بيسك هنا كنت غادي ندير الوحده تاع هذه، وباش خرجت الوحده تاع هذه بغيت نتاكد حسبتها هنا عاود من بعد شفت باللي هذه راني كاتبتها هنا لتحت ماشي كاتبتها هنا الفوق. المهم حنا واش عطانا السي شحال تساوي، وعطانا الالفا شحال تساوي، وعطانا درجه الحراره، وعطانا الال تاعنا. بصح هنايا شفنا باللي السي خاص تكون بالغرام بار مليلتر ماشي غرام بار لتر، وهذه خاص تكون بالديسيمتر ما تكونش بالسنتيمتر. غادي نحولوا كي غادي نحولوا غادي تولي لي هذيك 100 غرام بار لتر تولي 0.1 غرام بار مليلتر، وهذه 20 سنتيمتر غادي تولي لي 2 ديسيمتر. ايا نجيو نكتب لو بوفوار روتاتوار نتاعي على لونغل تاع الروتاسيون على السي الكونسونطراسيون في ال اللي هي لا لونغور، ونحسب صح. هذه هنايا غير الوحده غير باش نخرج الوحده راه انا الوحده نبغي نخرجها ما بغيتش نتبع. ايا وجينا هنايا وجبرناها 13.5 دوغري في المليلتر بار غرام في الديسيمتر. هذا ما كان جونغ هذه هنايا صح كيش حولت
دونك هادي غير باش تعرفوا كيفاش تخرجوا هذاك القانون نتاعكم. واش يبقى لنا اوتر شوز؟ صح هذاك نخليه لكم الكيستيون نيميرو 3 نيميرو 4 نخليه لكم في فيديو اخر باش ما يجيكم في فيديو طويل.